السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم في فيديو جديد، واليوم معنا طريقة جديدة لتفعيل الواتساب برقم أمريكي. طبعا هاي الطريقة سهلة كثير وما بدها يعني أي شيء. طبعا بنحتاج برنامج TextMe Up وبرنامج CBLine اللي راح يعطينا الرقم الأمريكي. طبعا مشان ما نتأخر عليكم ويكون الفيديو طويل، راح ندخل على برنامج TextMe Up، بعديها بنحط قم بتسجيل أو تسجيل الدخول على حساب البريد الإلكتروني، بعديها بنحط أي بريد هون، نحط عشوائي يعني، نحط التم، نحط له متابعة. بعديها كلمة السر أو ال password، نحط علامة إنه إحنا فوق 13، نحط خيار علامة الصح. طبعا هون بعديها راح يظهر لنا علامة الأرقام. طبعا احنا ما راح نختار أي رقم، بنرجع للخلف، بنمسح القائمة اللي تظهر وراء الشاشة، نحط شو اسمه، نمسحها من القائمة. بعدين بنرجع بنفوت على البرنامج. طبعا بنرجع بنفوت على هاي القائمة هون، وبنحط هون وحدات الرصيد النمطية. بعديها بنروح بننتظر بس ثواني. طبعا هون بنشاهد فيديو أو إعلان، يعني نضغط على إعلان، ننتظر بس ثواني. طبعا أنا راح أفصل الفيديو، أحط إعلان وأرجع لكم. طبعا هون وحدة صفر، ما في رصيد، راح أفصل الفيديو وأرجع لكم. ورجعنا لكم بعد ما جانا رصيد واحد، يعني ما دقيقة ما تأخرت عليكم. وحدات الرصيد. بعدها بنرجع للخلف وبنروح على خيار الاتصال، ونروح نطلب الدولة اللي احنا فيها، ونحط الأردن، وبنختار رقمنا، بنعطيه اتصال، وبننتظر ثواني تيجينا الاتصال. طبعا راح يجينا اتصال، ناخذ الرقم اللي راح يجينا، وبعديها نروح نحطه ببرنامج CBLine. نسخنا البرنامج، نطلع من البرنامج كامل، نروح على برنامج CBLine. راح يعطينا عفوا البرنامج راح يعطينا الرقم. بعديها بنحط على sign up بالخلف، بنحط sign up، بنحط الرقم اللي اخذناه من برنامج TextMe Up، وبنحط كلمة السر عادي، مش أي يعني اي كلمة سر، وبنضغط على create an account. ننتظر بس ثواني، وهون اجتنا الرسالة 2197 79 عفوا 2179. بعدين هون بنختار، بنروح نحط 2442، وبنشوف الرقم، بناخذ الرقم اي رقم هون، نحط له نسخ، بنروح على الواتساب، نفوت على واتساب. طبعا بننتظر بس ثواني يتم تشغيل البرنامج. نحط موافق ومتابعة، ونحط الرقم اللي اخذناه من برنامج CBLine، نحط له okay، خيار اذهب. ننتظر بس ثواني، البرنامج شغال. بنرجع على برنامج CBLine، وبنختار الرقم اللي حطيناه، وبنحط له خيار create select، وبنعطيه create. بعدها نروح نتوجه، نرجع على الواتساب، ننتظر بس ثواني، نروح على الواتساب ونحط له تم، ننتظر بس ثواني ليتم الرسالة. طبعا هون راح نحط له اتصال بي. طبعا انا راح افصل الفيديو وارجع لكم، لانه اذا يعني اتصلت وعم بسجل ما راح يجيني الكود. طبعا راح اجيب الكود وارجع لكم، ما راح اتاخر عليكم دقيقة ان شاء الله وارجع لكم. وهون رجعنا لكم بعد ما اجانا الكود ووصلنا الكود وجبت لكم الكود. طبعا هذا الرقم مثل ما شفتوه بالفيديو، طبعا راح الصق الرقم هون، راح نحط له لصق، ننتظر بس ثواني ويتم تشغيل البرنامج 100%، ما عليه اي مشاكل. وهون البرنامج بنشوفه انه شغال، بنحط له اي حرف، نحط له تالي. بتمنى يكون عجبكم الشرح. اذا كان عجبكم الشرح لا تنسوا ال like للفيديو ومشاركة الفيديو والاشتراك في القناة، زيارة صفحتنا على الفيسبوك، وتنزيل تطبيق القناة. بجوز ان بكرة انا ما انزل فيديو او بعد بكرة. رمضان كريم علينا وعليكم، ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية. طبعا لا تنسوا subscribe او اشتراك للمزيد، ويكون عندنا فيديوهات افضل، وتابعونا ان شاء الله. وكل ما ننزل فيديو وراح يكون عندكم وتشاهدوه بدون ما تدوروا على القناة. بتمنى تعجبوا بالقناة وتعجبوا بالفيديو وتشاركوا الفيديو، بتشوفوا الفيديوهات السابقة إن شاء الله تنال إعجابكم. إذا كان عجبكم هذا الشرح لا تنسون ال like، أهم شيء ال like للفيديو ومشاركة الفيديو لتدعموني أكثر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.